ضيفاتي سيتحدثن عن رصاص جهنم، بعيبيسة، رصاص عزرايين، زند الكرد، وابني مبعوثة، مش أنا الأكل. وشو بتتحلوا بعد البوابنة؟ بيقولوا لها خريطة الدبة. شو قصتها لهي؟ كعب الدست أحمر بالخط العريض مع مالك مكتبي الأربعاء 9:30 المساء على LBCI وال LDC.